يقول كثير من الطلاب إن النحو صعب لا يمكن إدراك حفظه وفهم معانيه. اليوم سنفتت هذه المقولة وسنتغلب على صعوبات فهم النحو وحفظ معانيه وحفظ ما فيه بالتنغم والترنم والتغني بما فيه من محتوى. أما قبل، بسم الله الرحمن الرحيم وبه أستعين. أنا معكم الدكتور علي الخولي ودرس جديد من دروس شرح الدرة البهية على متن الآج الرومية. أهلا ومرحبا بكم إلى لقاء جديد من لقاءاتنا في الدرة البهية أو شرح الدرة البهية على متن الآج الرومية. اليوم سنجعل النحو لعبتنا كما يقال، وسنتنغم بالنحو ونجعل النحو نظما يغنى ويرتل. بعد أن كان صعبا عند كثير من الطلاب، اليوم سنرى أن النحو بالعكس تماما هو شيء يتغنى الطالب به. عندما يريد قاعدة ما يكفي أن يغني بيتا من أبيات العمريطي الذي اطلعنا على مقدمته التي أرسلتها لكم في الفيديو السابق، واليوم نبدأ بمقدمة في هذا نبدأ مقدمة في شرحه للنحو. أولا كما تعلمون نحن في دورة شرح الدرة البهية على الآج الرومية، والأبيات أرسلتها لكم. اليوم سنأخذ هذه الأبيات. في البداية كما تعلمون، إذا أراد شخص أن يعمل أي عمل في حياته لابد له أن يدرس الأشياء التي يستعملها. فمثلا إذا جئنا إلى النجار الذي يعمل في محل النجارة فلا بد له أن يعرف الأخشاب ونوع الأخشاب والأجهزة والآلات التي يستعملها. وإذا جئت إلى الذي يعمل القصاب الذي يعمل بتقطيع اللحوم والخواريف والأبقار والأغنام لابد أن يعرف الأنواع والأقسام وما ينتمي إلى ذلك من معرفة في مجاله. أيضا الذي يريد أن يعرف النحو لابد له أن يعرف المجال الذي يعمل فيه، مما تنقسم هذه الكلمات أو ما هي الكلمات الموجودة في ميداننا. ما معنى كلمة؟ ما معنى كلم؟ ما معنى كلام؟ ما معنى قول؟ هذه هي الأبجدية الأولى في النحو التي لا بد لطالب العلم الذي يريد أن يقرأ في النحو أو يعرف النحو أن يعرفها. ثم بعد ذلك سنبدأ بتقسيم هذا ونقول الأشياء التي بين أيدينا نريد أن نفعل عليها إعراب أو نقول أنها معربة أو مبنية ستكون كلمة واسم وحرف. لهذا يجب أن يكون هناك علامة، ولهذا يجب أن يكون هناك علامة، وللآخر أيضا علامة. فكلامنا اليوم كلام مقتضب لطيف سهل الفهم ليس صعبا، والأهم من ذلك أننا سنجعله أغنية تتغنى بها، وسنجعله شيئا سهل المنال قريبا إليك حتى يكون فهمه واضح بإذن الله تعالى. إذن نبدأ بالأبيات الأولى. كلامهم لفظ مفيد مسند، والكلمة اللفظ المفيد المفرد، لاسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه ثلاثة هي الكلم. والقول لفظ قد أفاد مطلقا، كقم وقد وإن زيدا ارتقى. أعلم إلى الآن ما زالت رموز. نحن الآن هدفنا أن نفك هذه الرموز لتكون نحوا سلسا سهلا. هذه هي بداية النحو، أعني معرفتك للكلمة
ومعرفتك للكلم ومعرفتك للكلام وللقول ثم معرفتك للاسم والفعل والحرف. لماذا؟ لأنك عندما تأتي إلى الإعراب بعد ذلك وتأتي إلى تشريح الجمل وتشريح المتون بعد ذلك لابد لك أن تعرف الجزئية الواحدة، لابد لك أن تعرف أن هذا اسم وهذا فعل وهذا حرف. ولذلك هذه هي البداية الطبيعية وهذا المطلب والأصل الأول في معرفتك النحو في البداية. أولا نبدأ مع الناظم العمريطي رحمه الله، قال: كلامهم لفظ مفيد كاستقم. يريد الآن أن يعرف لنا الكلام. ما هو الكلام؟ قال: الكلام لفظ. ما معنى لفظ؟ اللفظ أولا هو الطرح والرمي، لفظ الشيء طرحه ورماه، ولفظ الكلمات أخرج الأصوات. فإذا الكلام هنا بمعنى كل صوت تخرجه من أصوات الحروف العربية من الألف إلى الياء. أي شيء من هذه الأشياء الأصوات التي تخرجها هي لفظ. إذا كلامهم لفظ. لكن هل يصلح أن نقول أن كل ما يخرج من فم الإنسان هو كلام، هو لفظ؟ لا. لذلك قيد فقال: لفظ يعني كل ما يخرج من فمك من أصوات، الحرف الباء والتاء والثاء. لكن الأصوات المفيدة، الأصوات المقيدة أولا. اللفظ هو الأصوات المقيدة بالحروف من الألف إلى الياء. لا نقول أن صوتا من أصوات الحيوانات لفظ لأنه لم يتضمن حرف هذه الحروف من الألف إلى الياء. لذلك كلامهم لفظ، لكن لفظ مفيد يعطي إفادة صحيحة. كلامهم لفظ مفيد يعني يحصل فائدة. والفائدة نوعان: فائدة ابتدائية حاصلة بالابتداء، يعني الشخص الآخر لا يعرف شيء فتعطيه فائدة، أو أنها فائدة التفات نفس أو فائدة لالتفات النفس إلى معلوم، يعني هم يعرفون هذا لكن أقول شيئا مفيدا ليعرفوا. فكلامهم لفظ مفيد مسند. المسند هو إسناد كلمة إلى كلمة، يعني أن يكون الكلام من كلمتين فأكثر. هذا هو الكلام، هذا هو الشيء الذي نريد أن نفعل عليه النحو. وهذا شيء طبيعي، عندما تبدأ لابد أن تعرف ما هو الكلام العربي. لفظ مفيد مسند، يعني أسندنا كلمة إلى كلمة حتى تكون هناك عندنا كلمتان. هذا الكلام. فما هي الكلمة؟ انظر، قال هنا كلمة. وقول كلمة صحيح، وفيها 3 لغات. يقولون كلمة وهي الكلمة الدارجة الشائعة التي نعرفها، نقول قل لي كلمة، أو يعني بمعنى كلمة واحدة، خالد أحمد سعيد كلمة. أو تقول كلمة بفتح الكاف وسكون اللام على وزن تمرة، وتقول كما قال هنا الناظم كلمة. والثلاثة بمعنى كلمة، يعني هي فقط فيها اختلاف في تشكيلها أو في نثر الحركات عليها. إذن الكلمة، ما هي الكلمة؟ أيضا هي لفظ مفيد، هي شيء من الألف إلى الياء، صوت من الألف إلى الياء يفيد، لكن يخرج بفائدة. لكنه ماذا الفرق بين الكلمة وبين الكلام؟ أن الكلام مسند، يعني يتكون من كلمتين فأكثر، لكن الكلمة مفرد، يعني هي تتكون من جزء واحد فقط. فإذا كلامهم لفظ مفيد مسند، والكلمة اللفظ المفيد المفرد. هكذا نحن نعرف الآن في هذا النظم، في هذا البيت، ما هو الكلام وما هي الكلمة. الآن يريد أن يقول لنا أن هذه الكلمة أو هذه الكلمة أو هذه الكلمة، قل ما شئت، المعنى كلمة بالدارج. هذه الكلمة تنقسم إلى كم قسم؟ إلى 3 أقسام: لاسم وفعل ثم حرف تنقسم. يعني الكلمة 3: اسم وفعل وحرف. الكلمة 3 أقسام: اسم وفعل وحرف، تنقسم، تتوزع، تتفرع، عبر كما شئت. لاسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه 3 هي الكلم.
الآن جاء بمصطلح جديد. هذه المصطلحات مهمة في البداية، لن تعمل بها بذاتها، لكن يجب أن تفهمها حتى تفهم ما هو الكلام الذي نريد أن نعرب، أن نجعل إعراب عليه، أن نجعل عملنا عليه بعد ذلك. إذن قال الكلمة وقال الكلم. الكلم هو 3 كلمات فأكثر، هذا بكل بساطة، لا نريد أن نعقد الأمر أكثر. الكلم هو مجموع الكلمات. فإذا تقول ما الفرق بين الكلم والكلام؟ الكلام كلام مسند، ممكن يكون من كلمتين، لكن كلمتين عندنا مثنى في العربية ليس جمع. الكلم هو جمع الكلمات، يعني 3 كلمات، منهم من قال هو 3 كلمات بالضبط، ومنهم من قال 3 كلمات فأكثر. إذا الآن أصبح عندنا كم مصطلح، كم كلمة أو كم تعريف؟ الكلام لفظ مفيد مسند، والكلمة لفظ مفيد مفرد، والكلم هو مجموع هذه الكلمات 3 فأكثر، 3 كلمات فأكثر. ثم يأتينا القول، والقول لفظ قد أفاد مطلقا كقم وقد وإن زيدا ارتقى. انظر معي الآن، قال القول هو كل شيء أفاد، كل شيء أفاد مطلقا. كقم، قم فعل أمر صحيح، وقد، قاد حرف تحقيق أو حرف تقليل، حرف من الحروف. وإن زيدا ارتقى، كل هذا يفيد، سواء كان فعلا أو كان حرفا أو كان جملة. كقم وإن زيدا ارتقى، هكذا يكون قد شمل لنا معنى الكلام ومعنى الكلمة ومعنى الكلم. والقول أيضا كل شيء قد أفاد، سواء كان مفردا كلمة واحدة، أو كان مسندا، أو كان جملة، يعني 3 فأكثر. وهنا قد يسألني شخص، طيب ما الفرق بين الكلام والكلم والكلم والكلام والكلمة أو الكلمة والكلم والقول؟ هذه يعني المصطلحات قد تشكل عليك قليلا، لكنها بسيطة. قلنا الكلام ما كان من كلمتين فأكثر، الكلمة كلمة نعرفها أصلا في حياتنا، والكلم مجموعة الكلمات 3 فأكثر، والقول كل كلام وكل كلمة وكل كلم قول، لأنه يفيد. هذا باختصار. إذا هناك عموم وخصوص، فكل كلام قول، وكل كلمة قول، وكل كلم قول، مفردا كان كلمة أو جمعا كان كلم. هذا باختصار وببساطة وبعصارة شديدة تحقيقا لهدف هذه الدورة. لا أريد أن أدخل بفلسفات أكثر وتشعيبات أكثر، لأن هدفنا أن نحلل، أن نفكك العبارة حتى نحفظ هذه الأبيات، ونكون قد حفظنا في النحو شيئا يوصلنا، أغنية توصلنا إلى المراد. إذا سألنا شخص ما هو الكلام وما هي الكلمة وما هو الكلم وما هو القول، نقول كلامهم لفظ مفيد مسند، والكلمة اللفظ المفيد المفرد، لاسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه 3 هي الكلم. والقول لفظ قد أفاد مطلقا كقم وقد وإن زيدا ارتقى. فهذا هو النحو الذي أراده لنا العمريطي، أراد أن ينظم حتى تحفظ أبياتا. فالآن من خلال هذا العرض لهذه الأبيات أدركتم تماما ما فائدة الدرة البهية. فائدة الدرة البهية أنها تجمل النحو ليكون طربا، ليكون أغنية، ليكون سلسا مرحا بين يديك. وأيضا عندنا في هذا اليوم أبيات أخرى، سندخل أكثر الآن إلى الكلمة. انتهينا من الكلام والكلمة والكلم والقول، هذه الأربعة التي قد يراها البعض أنها صعبة، لكن حللناها وفتتنا صعوبتها بهذه الكلمات البسيطة. الآن سندخل أكثر إلى الكلمة. الكلمة اسم وفعل وحرف. طيب، كيف أعرف الاسم وكيف أعرف الفعل وكيف أعرف الحرف؟ الآن سيغنيها لنا العمريطي.
هكذا نظمها لنا: فالاسم بالتنوين والخفض عرف، وحرف خفض وبلام وألف، والفعل معروف بقد والسين، وتاء تأنيث مع التسكين، وتا فعلت مطلقا كجئت لي، والنون والياء فعلنا وافعلي، والحرف لم يصلح له علامة إلا انتفاء قبوله العلامة. أولا، الاسم يقول أن للاسم علامات. انظروا الآن في هذه التسميات التي جاء بها العمريطي أحيانا، أو ليس العمريطي، أولا جاء بها ابن آج الروم. سنرى كلمات ليست بصرية كما اعتدنا، وإنما كوفية، مثل الخفض يستعملها الكوفيون، نحن نقول الجر، وهذا ليس بشيء صعب. عندما نرى الخفض هو الجر، ونعرف الجر اسم مجرور، الجر بالإضافة. الآن نعود إلى الأبيات التي أمامنا. يقول الاسم، الآن الاسم، كيف أعرف الاسم؟ بالتنوين. هل يمكن أن يأتي التنوين على الفعل؟ هل نقول يكتبون يكتبن يكتبن؟ لا. يشربن يشربن يشربن؟ لا. التنوين فقط للاسم، هذه أول علامة أعرف بها الاسم. ثانيا، الخفض. الخفض أنه يكون مجرور، لأن الفعل لا يأتي مجرورا أبدا. الفعل المضارع مثلا يكون مرفوع بالضمة، يكون منصوب إن سبقه ناصب، أو مجزوم إن سبقه جازم، وهذه الحالات الثلاثة له، فإذا لا يأتي. والفعل الماضي أيضا، وفعل الأمر والحرف لا يأتي أبدا بهذه الحالة، إلا هذا الاسم يأتي مجرورا. فعرف بذلك، فالاسم بالتنوين والخفض عرف. إذن عرف بالتنوين وبالجر. عرفنا الآن بالأغنية الاسم الذي يأتي بالتنوين والجر. هل يوجد أكثر من ذلك نعرف به الاسم؟ نعم يوجد. وحرف خفض وبلام وألف. اتفقنا، ونحن دائما على ما قاله البصريون، أو نتعلم النحو الذي أخذناه من البصريين، أن الخفض هو الجر. فإذا وحرف خفض يعني حرف جر. حروف الجر هل تدخل على الفعل؟ لا. هل تدخل على الحرف؟ لا. على من تدخل حروف الجر؟ نقول بالبيت، ولا نقول مثلا فعل يكتب بيكتبي، لا، هذا مستحيل. فإذا وحرف خفض يعني يدخل أيضا يدخل حرف الخفض أو حرف الجر على الاسم، هذه علامة. وبلام وألف، الألف واللام التي نعرفها، نقول الكتاب، الدفتر للتعريف، صحيح، ولا نستطيع أن نقول اليكتب، اليلعب، اليشرب، هذا غير ممكن. هيا نعود إلى البيت من جديد. فالاسم بالتنوين والخفض عرف، وحرف خفض وبلام وألف. حاول أن تحفظ معي هذه الأبيات فهي سلسة، يعني عندما تغنيها مرة مرتين ثلاثة تبدأ بحفظها بشكل جيد. فالاسم بالتنوين والخفض عرف، وحرف خفض وبلام وألف. ما أجملها من أبيات. هيا نعود من جديد إلى البيت الثاني. والفعل معروف بقد والسين، وتاء تأنيث مع التسكين. الآن ندخل بالفعل، ندخل في علامة الفعل. كيف أعرف الفعل يا أخي؟ يقول الفعل معروف بقد. قد هي إما حرف تحقيق أو حرف تأكيد، وإما حرف تقليل إذا جاءت قبل الفعل المضارع. قد يكتب، قد يلعب، قد يفعل، ربما للتقليل. وتأتي قبل الماضي للتأكيد، فتقول قد كتب، قد فعل، قد شرب، هذا للتأكيد. فإنها هنا قد إذا جاءت تأتي دائما قبل الفعل. الآن نحن نتكلم عن الفعل، والفعل معروف بقد والسين، إذا يأتي قبله قد. وكما قلت قد تكون للتأكيد أو للتحقيق، وقد تكون للتقليل إذا كانت قبل الفعل المضارع. وقالوا أيضا قد تكون للتقريب
عندما نقول مثلا قد قامت الصلاة أي قد اقتربت. إذن الفعل من علاماته أنه يأتي قبله قد. العلامة الثانية تأتي قبله السين، سين المستقبل، الاستقبال، تقول سأكتب، سأفعل. هل تأتي هذه قبل الاسم؟ لا. هل تأتي هذه قبل الحرف؟ لا. إذن تأتي قبل الفعل. الاسم انتهينا منه. إذا عدنا إليه مرة ثانية، إذا قال لك شخص ما علامات الاسم، أنت الآن تغني: فالاسم بالتنوين والخفض عرف، وحرف خفض وبلام وألف. تمام، عرفنا الاسم وعلاماته، شكرا لك. ما علامات الفعل يا أخي؟ والفعل معروف بقد والسين. إذن تعرفه بقد والسين، وتاء تأنيث مع التسكين. وتاء تأنيث يقصد بها تاء التأنيث التي نعرفها، التي تدخل على الفعل، فتقول كتبت وشربت ولعبت. صحيح، هذه أيضا من علامات الفعل. هذه التاء، تاء التأنيث، طبعا تكون تاء التأنيث للمسند إليه فاعلا كان أو نائبا عنه، والتسكين ربما يكون أصالة، وربما أيضا يعرض تحريكها. لكن تبقى مثلا إذا قرأت قول الله عز وجل: وقالت اخرج عليهن، وقالتي اخرج عليهن، جاءت الكسرة لكن الأصل السكون. فعندما قال معروف بقاد والسين وتاء التأنيث، هذه تاء التأنيث مع التسكين الساكنة، لكن يعرض عليها الحركة إذا التقى ساكنين. نحن نعرف عند التقاء الساكنين نحرك الأول بالكسر منعا لالتقاء الساكنين. إذن والفعل معروف بقد والسين وتاء تأنيث مع التسكين. ماذا أيضا؟ وتاء فعلت مطلقا كجئت لي. تاء، هذه التاء نعرفها أيضا، تاء الفاعل المتحركة، تقول فعلت وفعلت وفعلت، لذلك قال مطلقا، يعني بثلاث حالات من حالاتها. فإذا وتاء فعلت مطلقا كجئت لي، وتاء فعلت، يعني هذه التاء من علامات الفعل أنها تدخل عليه ولا تدخل على غيره. فلا تقول مثلا للاسم الاسم مثلا مدرسة، أو الاسم مثلا قلم، لا تقول قلمت أو قلمت أو قلمت، هذا مستحيل، لا تأتي إلا للفعل، ولذلك هي علامة من علامات الفعل. وأعطاك مثالا فقال كجئت لي، كجئت، جئت إلى عندي يعني، أو جئت، أو جئت وجئت وجئت. فهنا إذن تاء الفاعل المتحركة، أكلت وأكلت وأكلت مثلا. هل اكتفى بذلك؟ لا، الفعل له علامات أيضا. والنون والياء في فعلنا وافعلي. ما هذه النون في فعلنا؟ هذه نون التوكيد الثقيلة وتدخل على الفعل فقط. وما هذه الياء؟ قال والنون والياء في فعلنا، افعلنا اتصلت به نون التوكيد الثقيلة. افعلي هذه ياء المؤنث المخاطبة. فإذا يقول والنون والياء، كما أعطاك أمثلة هنا، يعطي أمثلة حتى يشرح لك، يقول في فعلنا وافعلي. فهذه علامات الفعل. فقال لك إذن والفعل معروف بقد والسين، يعني يدخل عليه قد والسين فقط الفعل. وتاء تأنيث مع التسكين، أيضا تاء التأنيث الساكنة تدخل عليه. وتاء فعلت مطلقا كجئت لي، تاء الفاعل فعلت، هو أعطاك مثال الآن، والتاء في فعلت يعني مطلقا، يعني ممكن تكون مفتوحة أو مكسورة أو مضمومة. فعلت، فعلت، فعلت. كجئت لي، فعلت، جئت، هذه أمثلة يعطيك إياها، جئت، جئت، جئت. والنون والياء في فعلنا وافعلي، نون التوكيد الثقيلة وياء المؤنث المخاطبة. فهذه علامات الفعل. إذن كما رأينا الموضوع بسيط، يريد أن يعطيك منظومة تغنيك عن حفظ أشياء كثيرة، تجلس وتغني النحو أغنية بديعة جميلة. بعد ذلك يأتي إلى الحرف. قلنا أن الكلمة ثلاثة: فعل واسم وحرف. بدأ بالاسم
وثم الفعل وثم الحرف. وطبعا بدأ بالاسم لشرفه وعلوه ومكانته، الاسم أعلى شيء في اللغة العربية، هو أصلا جاء من السمو، الاسم السمو، فهو أعلى من الفعل وأعلى من الحرف، ثم جاء بعد ذلك الفعل والحرف. آخر شيء قال لنا: والحرف لم يصلح له علامة إلا انتفاء قبوله العلامة. إذن الحرف ليس له علامة. كيف نعرفه إذن؟ قال لم يصلح له علامة، يعني ليس له علامة إلا انتفاء قبوله العلامة. دعنا نفكك هذه الجملة. يقول إلا انتفاء قبوله العلامة، يعني أن علامة الاسم وعلامة الفعل ينتفي قبولها، لا يقبلها. إذن كيف أعرف الحرف؟ لا يقبل علامة الاسم ولا يقبل علامة الفعل. تمام؟ مرة ثانية: والحرف لم يصلح له علامة، ليس له علامة إلا في علامة عنده. ما هي هذه العلامة؟ يسمونها علامة عدمية. علامة عدمية يعني انتفاء قبوله العلامة، لا يقبل، ينتفي قبوله، لا يقبل العلامة، لا تأتيه علامة. يقصد بالعلامة هنا علامة الاسم والفعل، يعني الحرف هو الذي ليس فيه علامة كعلامة الاسم أو علامة الحرف، يعني لا يأتيه تنوين ولا يأتيه جر ولا يأتيه ألف لام، وليس يأتيه من الفعل مثلا قاد، مثل الفعل قاد والسين وتاء التأنيث وتاء الفاعل المتحركة، جئت جئت جئتي، ونون التوكيد والياء المؤنثة المخاطبة. كل هذه لا تأتي إلى الحرف. لذلك قال: والحرف لم يصلح له علامة إلا انتفاء قبوله العلامة. إذا ليس له علامة إلا أنه انتفى أن يقبل ما للفعل وما للاسم. هذا القسم أو هذا الشيء الذي كان حصة لنا اليوم، وأنا أنصحكم بشدة أن تحفظوا هذه الأبيات. جميلة، سلسة، لذيذة، تجعل من النحو نغما وطربا، وتبسط النحو. يعني تصور أن واحدا يسألك: ما علامات الاسم؟ فتقول له: فالاسم بالتنوين والخفض عرف، وحرف خفض وبلام وألف. ما أجمل ذلك. طبعا لابد أن تفهم الشرح. أنا الآن أفكك الرموز، لأنك لو قرأتها وحدك ربما يعني يصعب عليك أن تفهم، أو ترى ذلك صعبا أو شائقا، أو يعني صعبا عليك وربما يرهقك. لذلك أعطيك ذلك على طبق من ذهب حتى تتلقاه بكل سهولة ويسر. فإذا مرة ثانية نعيد من البداية، وأرجو أن تقرأوا معي حتى يكون لكم الأمر واضحا. كلامهم لفظ مفيد مسند، والكلمة اللفظ المفيد المفرد، لاسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه ثلاثة هي الكلم. والقول لفظ قد أفادا مطلقا، كقم وقد وإن زيدا ارتقى، فالاسم بالتنوين والخفض عرف، وحرف خفض وبلام وألف، والفعل معروف بقد والسين، وتاء تأنيث مع التسكين، وتا فعلت مطلقا كجئت لي، والنون والياء فعلنا وافعلي، والحرف لم يصلح له علامة إلا انتفاء قبوله العلامة. هكذا نكون قد أنهينا ما علينا من أبيات من منظومة العمريطي. والآن الدور لكم. من عنده سؤال في أي جزئية من هذه الأبيات أنا حاضر لأشرح له. سأعود إلى الصفحة الأولى أعرضها عليكم وأتلقى منكم الأسئلة. من عنده سؤال يرفع يده تكرما وآخذه. نعم، هل من سائلين؟ نبدأ مع من؟ الأخ محمد، تفضل يا محمد. السلام عليكم. وعليكم السلام الله. سيدي، كلامهم لفظ مفيد مسند.
ما معنى مسند يعني؟ ما المقصود بها؟ نعم، مسند يعني إذا أسندت كلمة إلى كلمة أخرى، هنا يعني إضافة الكلمات إلى بعضها، إسناد الكلمات إضافتها إلى بعضها. لماذا قال مسند؟ حتى يفرق بين الكلام وبين الكلمة أو الكلمة. فالمسند الإسناد هو إسناد الكلمات إلى بعضها، ومنه جاء المسند والمسند إليه. فالإسناد يقصد به هنا ماذا؟ إرداف الكلمات، يعني أن نضع كلمتين ثلاثة مع بعضهم لا تكون وحيدة، لابد أن تسندها إلى أخرى، يعني جمع الكلمات مع بعضها. هل هذا واضح يا أخي محمد؟ إن شاء الله. هل من سائل أيضا؟ الحمد لله، يعني أظن أن ذلك واضح. إذن أي جزئية لم تتضح فلكم حق السؤال والاستفسار، وأنا حاضر للإجابة. هنا أريد أن ألفت الانتباه إلى أمر مهم في الاسم والفعل والحرف. آخذ يعني وقتا بسيطا للكلام في ذلك. طبعا كل ما مضى كافي، كل ما مضى كافي، أنت لا تحتاج إلى شيء بعده أبدا، وخصوصا إذا كنت الآن تتعلم النحو وتريد شيئا ملخصا بسيطا. يعني أنا ماذا أريد في النحو؟ أريد أن آخذ شيئا أتعلم به أمور حياتي، أمور ديني، فيما يتعلق باللغة العربية التواصلية، فيما يتعلق بفهم القواعد العربية. والآن نحن بدأنا بألف باء النحو من البداية. هناك بعض الأمور التي ينبغي أن يتعلمها المتعلم، نبدأ بها ونحاول أن تكون أرجوزة أو تكون أبيات. اختياري لهذه الأبيات مقصود حتى يكون النحو أبسط ما يمكن أن يسمعه الطالب المتعلم. أغنية، أن يسمعه شيئا ينغم، فهذا يسهل عليه كثيرا. وحفظها كعادة طلاب العلم، يحفظون هذه المتون. عادة طالب العلم ينبغي أن يحفظ النحو، أن يحفظ في الصرف شيئا، أن يحفظ في البلاغة شيئا. لكن طالب العلم اليوم مشغول بالتكنولوجيا وبالأمور التي حوله، فلذلك يصعب عليه حفظ الأشياء الصعبة. هناك ما هو أصعب من ذلك في النحو طبعا، لأننا إذا تكلمنا عن ألفية ابن مالك أو تكلمنا عن الكتب التي بعد الآج الرومية، فهناك ما هو أصعب. لكن الآن نريد شيئا بسيطا. من يريد أن يسلك بعد ذلك أكثر من ذلك يبني على هذا. كل العلماء كما قال في البداية العمريطي، قال أن هذا المتن وإن كان بسيطا فقد استفاد منه كثير من العلماء. لذلك لا بد لك وأنت تتعلم العربية أن تحفظ هذا الشيء، أن تحفظ قواعد النحو. لكن أن أعطيك قاعدة وتحفظها حفظا صما وكأنها يعني شيء من الحجارة تكسر به، هذا صعب. إذا كانت أرجوزة، إذا كانت يعني شيء لطيف، هذا يسهل الحفظ عليك. أريد الآن أن أمر على شيء آخر. أريد أن أقول أن كلا من الاسم والفعل والحرف لا يكتفون أحيانا بذكر أنه له علامة، لكن يقولون أن الاسم وكذلك الفعل والحرف، الاسم له حد وحكم واشتقاق وعلامة. حد وحكم واشتقاق وعلامة. ما معنى ذلك؟ الحد هو التعريف، فيقولون مثلا ما هو الاسم لغة واصطلاحا. فأعود الآن إلى اللوحة أمامنا. الاسم يقولون هو من ما دل على مسمى، لغة ما دل على مسمى، فتقول خالد وأحمد وزيد، هذا اسم. واصطلاحا كلمة دلت على معنى في نفسها ولم تقترن بزمان وضعا. الاسم له معنى بذاته، تمام؟
الاسم له معنى بذاته، لكن ليس له علاقة بالزمن أبدا، وهذه هي قوة الاسم، أنه لا يتعلق بالزمن، فهو معنى ثابت لا يغيره زمان. هذا الحد. الآن نأتي أيضا على شيء آخر في الاسم، وهو الحكم. ما حكمه؟ الاسم دائما معرب، وسنتلقى ذلك بعد ذلك. إذن الاسم الحد والحكم. بعد ذلك يأتينا الاشتقاق. من أين جاءت كلمة اسم؟ من السمو وهو العلو. والعلامات، هذه العلامات التي بين أيدينا: التنوين والخفض وحرف الخفض وبلام ألف لام. الآن هناك سؤال قد يسأله شخص في نظم العمريطي: فالاسم بالتنوين والخفض عرف وحرف خفض وبلام وألف، لماذا ذكر الخفض مرتين؟ والخفض هو الجر. قلت الخفض هو كلمة كوفية والبصريون يقولون الجر. لماذا قال فالاسم بالتنوين والخفض عرف ثم قال وحرف خفض؟ هل هناك تكرار؟ لا. العمريطي ذكر في البداية ما يأتي في نهاية الاسم، ثم ذكر ما يأتي في بداية الاسم. انظر معي مرة ثانية. قال فالاسم بالتنوين والخفض، الجر يكون في نهايته، صحيح، إما أن يكون كسرة وإما أن يكون ياء إذا كان مثنى، أو إذا كان جمع مذكر سالم، لكن هناك علامة في نهايته، فهو يتكلم الآن عن النهاية. أما حرف الخفض يأتي في البداية، حرف الجر في البداية، والألف واللام في البداية. أيضا للفعل كما قلنا للاسم، كذلك للفعل حد وحكم واشتقاق وعلامة. أما حده فهو الحدث الذي لغة الحدث الذي يحدثه. التعريف يعني كيف نعرف الفعل لغة هو الحدث. إذا قلنا فعل شخص شيئا يعني أحدث شيئا، فعل حدثا ما. وأما اصطلاحا فالفعل ما دل على الزمن واحتوى المعنى أيضا، بخلاف الاسم الذي فقط يكون للمعنى. هنا معنى وحدث، فإذا الفعل ما كان فيه معنى وحدث. إذا كلمة دلت على معنى في نفسها واقترنت أيضا بأحد الأزمنة الثلاثة وضعا. ثم بعد ذلك ما حكم الفعل؟ الفعل دائما حكمه البناء. الفعل أصل حكمه البناء، لذلك الماضي مبني والأمر مبني. ماذا عن المضارع؟ المضارع معرب، هو خرج عن الأصل، ضارع الاسم، لذلك نسميه مضارع. انتبه لذلك. في اللغة العربية نحن الأصل في الأفعال بناؤها وليس زمنها، يعني صيغتها، لذلك صيغتها وليس الزمن الذي فيها. يعني ما عندنا مثلا الفعل الحاضر، لكن عندنا الفعل المضارع. شابه الاسم، كون الاسم معرب شابهه في ذلك فسميناه المضارع. فإذا دائما يكون الاسم أو الأصل في الاسم البناء، وخرج المضارع عن ذلك إلى الإعراب. فعندنا إذن العلامات. ما هي العلامات؟ رأينا العلامات أمامنا، ها هي. وقبل العلامات الاشتقاق أيضا. الفعل من الفعل بفتح الفاء كما قال بعضهم، خلافا لمن قال من المصدر. هذا هو الاشتقاق، وبعد ذلك العلامات التي رأيناها. وأما الحرف فليس له علامة، علامته عدمية كما قالوا. نبدأ أول شيء بحده. الحرف هو الطرف، واصطلاحا كلمة دلت على معنى في غيرها. حكمه أنه مبني دائما، واشتقاقه من التحرف والتطرف، يعني البعد، الانحراف عن، وكأن الحرف ابتعد عن أن يكون له علامة أو أن يكون له شأن، لأن الشأن دائما للفعل، للاسم أولا ثم الفعل، ثم انحرف الفعل عن ذلك فسمي حرفا، والله أعلم. وبعد ذلك العلامة قالوا علامة عدمية. هل يصح أن يكون العدم علامة؟ نعم، إذا كان مقيدا. العدم مطلقا ليس علامة لكنه مقيد، يعني إذا أنا قلت لك مثلا هناك برتقالة وتفاحة وإجاصة، خذ البرتقالة والتفاحة، بقيت الإجاصة مثلا، فهذا مقيد، عندك دائرة مقيدة وإن كان عدما، لكن أنت أعطيت لفلان كذا ولفلان كذا، وعدم إعطائك للثالث
ما بيد الأول والثاني علامة أنه غير مستحق لذلك. فهذا ما يسره الله عز وجل من شرح هذه الأبيات التي أرجو الله أن تكون مفيدة ونافعة وفيها من الخير الكثير بإذن الله تعالى. ما زلت أنتظر أسئلة منكم، إن لم تسألوا فننهي المجلس هنا. اليوم ما عندنا شيء. أنا أخبرتكم أن إن شاء الله سوف نفعل شيء عملي تطبيقي من نص للطنطاوي من كتب الطنطاوي. سنأخذ بعض النصوص ونجعل تطبيقا عمليا، لأني أريد بعد أن نحفظ هذه الأبيات أو أن نقرأها ونفهم النحو من خلالها أن نأخذ نحوا تطبيقيا. فنأخذ نص من اعتبارا من الدرس القادم سنبدأ بالإعراب، وهو بحث شيق جدا نبدأ به، ونأخذ نص تطبيقي فنخرج المعربات أو الإعراب أو الشيء المعرب منه أو الشيء المبني منه تطبيقا على ما سنأخذ من ذلك. ماذا أريد منكم؟ أريد منكم أن تحاولوا حفظ هذه الأبيات. كما رأيتم أنا أعطي يعني أبيات قليلة، اعتبارا من اليوم سيكون عندنا أبيات قليلة. الأبيات الماضية هي المقدمة، كانت طويلة لأن لا أريد أن أقف عند المقدمة كثيرا، أريد أن يعني نذهب بعيدا في شرح هذه الأبيات. لا نقف وقفة من يريد أن يختص في ذلك أو يريد أن يتبحر وقفة المتقدم أو المنتهي في النحو. لا، نحن يعني مساكين في ذلك، نريد أن نأخذ من النحو ما ينفعنا، ونريد أن نأخذ من النحو ما يجعلنا نلم بمعاني النحو ونلم بمعاني النحو البسيطة أيضا، ليس معاني النحو المتقدمة، بهذه المفردات البسيطة التي تجعلنا نفهم النحو. بارك الله فيكم، سعيد أن أكون معكم. أظن أن أخي حسيني عنده سؤال. تفضل يا حسيني. نعم شيخنا، هذه سؤال من الفيديو في تليجرام. نعم. أجد في نسختي بعد البيت أشربت معنا ضمير الشأن، ثم الصلاة مع السلام اللائق على النبي أصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقن القرآن بالإعراب، ولكن لم أجد هذه البيتين للفيديو. لماذا؟ لعله سقط من الفيديو بيتين. أنا ما ذكرتهم في الفيديو. لا، لم أجد. سبحان الله، لعله سقط عند التحضير هذين البيتين. جزاك الله خيرا، أنا سأعقب على ذلك. ربما الدرس القادم أسرد ما نقص من الأبيات وأذكره لكم إن شاء الله مع الشرح. فجزاك الله خيرا. أشكر أخي حسيني على حرصه، ويعني أنه رجع إلى الأصل فوجد في ذلك نقصا، فبارك الله فيك. الدرس القادم إن شاء الله نذكر النقص الذي حصل في أول الأبيات ونتابع إن شاء الله. فبارك الله فيك. هل عندكم أي سؤال؟ بارك الله فيكم، شكرا جزيلا لحضوركم. أراكم إن شاء الله في لقاء آخر، في أمان الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.